وناسك. ونعم منكم والله، والنعم من اهالي الحمزة الشرجي. ابو عسكر، نريد نعرف شو وقت تاسس ملتقى شباب الحمزة؟ ملتقى حقيقة ملتقى شباب الحمزة اسس عام 2011. ويضم الملتقى شعراء شعبيين شباب من داخل المدينة وخارج المدينة. وهناك نخبة يعني طيبة ويكتبون يعني خالص الامام الحسين عليه السلام. يستاهل ابو عبد الله الحسين. طيب، هل يعني تقيمون امسيات شعرية؟ نعم، امسيات عندنا في دار شاعرنا الكبير الشاعر رزاق ابو عسكر الفتلاوي، والشاعر استاذنا يحيى الاسدي، وحسين الجليحاوي، والشاعر سليم الجبوري، وامسيات في امسياتكم بس برمضان لو لا، الايام ان شاء الله؟ الايام يعني يوميا عندنا امسية شعرية حقيقة. اتمنى لكم كل التوفيق. حياك الله. ايش نسمع من شاعرنا قيس خادم الفتلاوي؟ اقول: القناة النجف من ديرة ابو حزامين. نعم والله. تحايلكم جبت من ديرته هواية، الكادركم الطيب والوصية تقول سلام الخيط لكم من الولاية. نعم. مدينتنا على باب المدخل اقرا هناك، ترحب باليجيها وتمتلك عزه، يفوح الهيل عندنا وعنبر المشخاب. حي الله الضيوف بديرة الحمزة. الله يبديك، رحم الله والديك. واقول للامام الحسين عليه السلام: بدت بي المآسي بهدوة الليل، وانقطع سباح قلبي بهالرزية، نصبت الروح مأتم لاجل الحسين، اقترب حاد الضعن وصفك بديه، مأساة الخيم ودموع الصغار ودمع طفلة وحس بيها رقية. الله. يا موج البحر وزق اطفال الحسين، وزينب بالغرب راحت سبية، علامة تنتظر وعيونك تسيل، يا ابو فاضل يا ابو جفوف السخية، الغيرة بقصتك مرسومة يا عباس، اذكرت حامل حمى وصاك بيه، مسرح بالصفوف تشوفه كل الناس، وزينب ذمة لا تنسى الوصية، وبعد ام البنين ووصتك يا حيد، دون حسين اريدك يا ابن هي، بنيت صروح مجدك سور يعقد سور، لوحة من المجد بالغاضرية، زنودك مشرعة والقافلة تشفين، 3 أنعام من حامل حمية، على جفوفك كتبت لزينب الحوراء، لعل زينب نذر من عند ديه، ساحات السبايا بهيبة من السير، على الناقة العليل بلا تجيه، يا أروع دمع في يوم عاشوراء، خيامه ومشرعه وحاد المنية، وكان ذاك الجسد مرمع على وجه القاع، وداست عالجسد جيمان مية، كتيبة عزمشت والنايبة الأحداث، ومشهد بالطفوف أجمل قضية، ومشهد بالطفوف أجمل قضية. حيرني موقف صار ما بين الاثنين، ايش قرر قلب عباس بوداع الحسين، طلق صن وانحدر طاعون من صل، غضب وانهد على الجيمان، من صار من يقرب لعد عباس، من وصل نزل شبه الطعن فوق قالوا مية. سلام. تسلم، صح الله لسانك ابو عسكر، احسنت. حي الله المهوال.